Palestinian President Mahmoud Abbas' visit to China indicates that the Arab world welcomes active and influential Chinese involvement in the Palestinian cause, an Arab League official has said. تأتي زيارة الرئيس الفلسطيني محمود عباس لبكين في ظرف في منتهى الأهمية بالنسبة للقضية الفلسطينية، وكذلك بالنسبة لتطور العلاقات الفلسطينية الصينية وما تشهده العلاقات العربية الصينية عامة من تقدم وتطور في مختلف المجالات. تأتي زيارة الرئيس أبو مازن لبكين في نفس السياق، وإن أخذت بعدا خاصا بالنسبة للقضية الفلسطينية، حيث التحديات الجسيمة التي تواجهها القضية الفلسطينية جراء الجمود المستمر والمتمادي لعملية السلام تحتاج إلى موقف صيني يتناسب، والدور الذي تطلع به الصين على المستوى العالمي يراهن بها العالم، شعوب العالم، على موقف الصين وسياستها الحكيمة للدفع باتجاه قضايا خدمة قضايا السلم والاستقرار والتنمية في العالم، خاصة وأن للصين مواقف تاريخية معروفة وينظر إليها الشعب الفلسطيني والأمة العربية جمعاء بكل احترام وتقدير حيال القضية الفلسطينية. أمل كذلك أن تأخذ هذه المبادرة حيز أوسع في إطار ما تتمتع به الصين من علاقات واسعة وشبكة تعاون ومصالح ورؤى على مستوى العالم. هذا كله من شأنه أن يخدم وأن يعزز مسار تتطلع شعوب المنطقة والعالم بأسره تحقيقه. The Palestinian president paid a state visit to China from June 13th to 16th.